مفتوح، انا داير اشوف المسؤولين. اسمعي كلامي انت، انا ما عندي شغله ب life ك. هسي انا بوليس جيت واقف قدامك، الامة دي كلها قاعدة تعاين لي، صح؟ انا ما جيتك براي، صح؟ الناس دي جفت. أنا أعرف كيف. انا ما جيتك براي. بيجي امر تكليف انا ما الحدود في جيتك البلاغ. ما يا بيجي يا زول، انت كيف فتح يعني؟ لك بلاغ، انت ما فتح لك بلاغ. فتحت شنو؟ يا اخت يا اخت. طيب انا ما بمشي ساي. انت ما تعملي بك عارفه. انا ما بقدر امشي ساي. يعني انت ما تعملي بك، انا بعد ده بتصرف معاك، اتصرف. انت okay كلبشني وجيب الطرق الطارئ. انا ما بكلبش. طيب انا شنو؟ باي اسلوب بسوقك يا كيف ده اسلوب شنو يعني؟ جرني؟ okay جرني، ما مشكله، جرني اذا جرتني. خلاص جرني جرني. يلا هاندلا جراني ونشوف المادة اللي بتخلي عسكري يجرني ساي، المادة اللي بتخلي عسكري يجرني في طرمبة عربيتي فاتحة لو اتسرقت عليك انت، وانا هفتح لك مادة. الليلة انا معاك للصباح. شفتوا عسكري جاريني، انا بعد ما يمسك التليفون داير يضربني، العسكري بيضربني وداير يجرني وداير يشيل تليفوني. العسكري ده مركبني ركشة حاليا يا جماعة. انا ما بركب. امشي يا بتاع الركشه الكده. انا انا شوفتك قوي. بقوي انت نفسي خاطف. امشي الكده مع بتاع الركشه. بتاع العسكري خاطفني في الركشه. تتكلم. العسكري حاليا خاطفني وجراني. انا مرة الراجل ما بغلبني أزول. والله العظيم أنا انت عسكري هسه حاليا حفتح فيك بلاغ. افتح. حفتح بلاغ المادة بتخلي عسكري بدون امر تكليف بالحضور بدون امر قبض بسوقني شنو؟ انا داري اعرف الله يبدا فاتح وعندنا العسكري سايقني. الترمبه حقتي هاي، انا مواطن من حقي اكون واقف في الترمبه. داير اشوف هندنا العسكري هاي ما العسكري قاويني مقاويني حاليا وجراني وضربني وضربني. هندنا العسكري ضربني وقاواني وأس حاليا ماسكني بدون امر قبض بدون تكليف بالحضور وسايقني في ركشه ما جاي بدوريه، ولا في قانون بيعمل حاجة زي دي، ما في قانون بيسمح بحاجة زي دي. عندنا ال live فاتح والناس تكون شاهده على الكلام ده، وعندنا العسكري.